زلاتي كي صبحتوا لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم على القناه. اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نبداو نهار جديد، وغادي نحاول نصور لكم توت لا جورني باش ما نبقاش ندير لكم هكا كل نهار. هي الصراحه كنحاول، ولا ما درت حتى شي حاجه راه لما صورت لكم يعني ما كانش عندي شي حاجه فريمون اللي نديرها. المهم اليوم نهار جديد. الصراحه اليوم وبلا ما نشكي عليكم صباح ضراني واحد السنه، خديت غير دافالكون هاد الصباح وواحد القهيوه على الله يعني تهدل ليا شويه. دابا اكثر من عام وحنا حابسين لي كونترول ديال الدونتيست، لحقاش بغينا نبدلوه وباقي ما شفناش يعني عند من غنمشيو. خصنا ضروري هاد الايام دابا ناخذ شي رونديفو، لحقاش كانت دات ليا واحد السنه وما كملتهاش، وهي اللي كضرني دابا سورمون هي اللي كضرني. صافي لقيتوني غادي نخرج. نورمالمون كان كيحسب لي غادي نجيو عندنا لي زاشيليم اليوم. عندنا واحد المشكل في لاشازدو الساعه منين عيطت لهم قالوا لي حتى الاربع الجاي. انا غلطت وسجلت الرونديفو بالغلط يعني معليش. غادي نخرج، غادي نمشي لاكسيون. خاصني الورق ديال المطبخ وشي تخريبيقات هكا، لي طابليت ديال ماكينه الصابون، دي تروك بحال هكا. وخاصني نلقى ان سوبور اللي ندير فيه هاد النبته هادي اللي جاتني كادو. هاد البروميليا كانت فايته عندي بحالها وما حافظتش عليها. هي ما خصهاش تكون في الشمس 100%، وما تكونش في الظلام، يعني تكون في بلاصه فيها الظل وتكون مهويه وما كتسقاش بزاف. يعني باش تسقيوها خصها تكون ديجا نشفت من الماء اللي كان قبل. دونك خصني بغيت ندير لها واحد السيبور غادي تجي فيه زوينه هكا في البالكون. غنديرها في الكوان هكا على الدروات ديالي هنايا فين دايره هذا الشهر هذا. غادي نديرها في هذا القنت هذا. دونك غادي نمشي ان شاء الله، وإلا كانت شي حاجه جديده كامل العاده راني غادي نصورها لكم. هنايا هذيك الطوماط سوريز ديالي اونفان بدات كتخرج، شفتها قبيله ما عرفت فين هي. بسم الله الرحمن الرحيم. نسيري باش نوريها لكم البنات. فريمون ما كتبانش، هي الوحيده اللي خارجه هنايا، ما عرفتش كتبان لكم. ها هي. المهم الريحه عندي هنايا ديال مطيشه. صافي والشي الاخر من غير هادي اللي عندي كتصبر ليا. هذاك الشيء الاخر حتى حاجه ما صدقات، يعني حتى بداو كينوضوا وعاودوا نشفوا. وهنايا حتى هذه كنظن مطيشه ماشي الفريز، حيت كنت درت الفريز ولكن بانت ليا نفس لا نفس الوريقات. صافي هذه ما عقلتش شنو هي، واش لا فونوي ولا ما نعرف. وهذا البازيليك راه ما كاين لا بازيليك لا بازيليكا، تضحكوا عليا. فوالا غادي نخرج، ولا كانت شي حاجه جديده غادي نصورها لكم. ما كانش حتى ندخل ان شاء الله. الا خديت شي مشتريات غادي نوريهم لكم، سينو غادي نوريكم شنو غادي نوجد اليوم. وهذا مكان كما العاده بقاو معايا، ولا عندكم شي اقتراحات ديال الفيديوهات هكا نبدلو شويه خليوها ليا في التعاليق، وان شاء الله نحاول نديرها. البنات فريمون ما كتبانش، هي الوحيده اللي خارجه هنايا، ما عرفتش كتبان لكم. ها هي. المهم الريحه عندي هنايا ديال مطيشه. صافي والشي الاخر من غير هذه اللي عندي كتصبر ليا. هذاك الشيء الاخر حتى حاجه ما صدقات، يعني حتى بداو كينوضوا وعاودوا نشفوا. وهنايا حتى هذه كنظن مطيشه ماشي الفريز، حيت كنت درت الفريز ولكن بانت ليا نفس لا نفس الوريقات. صافي هذه ما عقلتش شنو هي، واش لا فونوي ولا ما نعرف. وهذا البازيليك راه ما كاين لا بازيليك لا بازيليكا، تضحكوا عليا. فوالا غادي نخرج، ولا كانت شي حاجه جديده غادي نصورها لكم. ما كانش حتى ندخل ان شاء الله. الا خديت شي مشتريات غادي نوريهم لكم، سينو غادي نوريكم شنو غادي نوجد اليوم. وهذا مكان كما العاده بقاو معايا، ولا عندكم شي اقتراحات ديال الفيديوهات هكا نبدلو شويه خليوها ليا في التعاليق، وان شاء الله نحاول نديرها. اول حاجه في الدخله بلاصه لي بروموسيون جايبين هاد السليلات هادو هكا كيداروا في هكا في لا بيسيكليت 5 €95. كاينه في البيض وفي الكحل. اون باليت كوريكتريس دايره 79 سنتيم. هاد الكاروسيل داير 4 €، فيه بزاف ديال لي برودوي، وكاين لي ريدكسيون في لي ديودورون دوف. ميك اب كاينه هاد البغيون اليغ مارك ساندمور اللي داير 79 سنتيم، فيه جوج لوينات.
كاينه هذا البرايمر اون بغا بوبيير فيه 4 اللوينات حتى هو 79 سنتيم. اللوينات اللي فيه كاينه هادو باش كنديروا لي زومبغ بوبيير 79 سنتيم. في هذا البارفان ديال الحوايج 2 € 49. هذا ايديسيون ليميتي فيه جوج ديال الاشكال ديال ارييل 3 زون 3 € 13 لافاج. وكاينه هذا اون ليكيد 2 € 99. 2 € 99. كاينين هاد لي سوبور هذا اللي كتحطو فوقهم البو عندهم الروايد ب6 € 95. ديسيرت ديكو بوتيت نوفوتي في هاد لي سوبور ديال لي بلون ديال لي بو ديال لي بلونط 4 € 95 فيها جوج وبانوا ليا كاينين غير في الكحل بحال هكا. خلاص هادو راه ديجا وريتهم لكم. وكاين هاد الستيل هذا اللي فيه 3 ديال لو لي عجبني حمقني هاد اللون هذا البنات. كنت شفتو ديك النهار فيه 220 في 240 كيدير شي 15 € جوبونس 19 € 95 ولكن اللون ديالو غزال. ان ديكو اون فلور 4 € 95 فيه 45 في 45 زوينين. كاينين هاد لي بتي بلونط دوري 1 € 88. هادو 3 € 99 ديروا فيه شميعه لداخل. هاد الستيل هذا ديجا وريتو ليكم. الموديل هذا ب 6 € 49. هادو ديال الميتال في البيض وفي الكحل 13 € 95. هما كيفاش دايرين كيتباعوا بجوج بواطه وحده اللي كيحطوهم لهيها عندهم حدا لي كاس داروهم 6 € 95. هادو اون سيمين هما هنايا. بتيت نوفوتي هذا ديال الشمع 2 € 69 درجيلات في الدوغي. بان لي غير هاد الكولور معرفتش واش كانت شي كولور وحده اخرى. وكاين هذا خلاص هذا وقيلا هو اللي غناخد لا فلور ديالي. اخر اللي الزاج ديالو هكا في الدوغي هذا سينون في الخضر. في الشمع كاينه هادو في هاد ليبو 4 € 99. زوينه هكا من تخو ديروا فيها شي حاجه. كاينه في ترونسبارون كاينه في لارجونتي. هادو فيهم ريحه زوينه ب 1 € 59 هكا كاري. نتوما انا كتحمقني اغويك هذه ريحه فيها واعره البنات 3 € 99. بينك سويت بيش واعره واعره. بافيك ليد كيخدم بالضوء. هادو ديال الاباجور 8 € 95 دايرين بحال الزاج مي سي دو بلاستيك. كاينه في هاد الكري وفي هاد البيض. هادو هاد ليطاجير اللي فيها المرايه ب 9 € 95. كاين هذيك اللي حداها ب 5 € 95. وجابوا هادو ب 3 € 95 هاد الشبيكات هكا في الطوغي وفيهم الكحل. وجابوا هادو ما عرفتش الثمن ديالهم ماشي 8 € 95. ما كنشوف لا ما كاينش الثمن حتى نقول لكم الثمن. هاد لي ميغوار في السوق اون بوا في الكحل او الفلويد زوينين وثقالين 3 € 79. باني هادو 3 € 95. كاين في هاد الكري والكري فاتح ديالها ب 4 € 95. هكا ديروها باني ديال لو لانج 5 € 95. عندهم الرويضات بحال هكا. في لي زيتاجير مورال 4 € 95. كاين هاد لي بوف هادو 12 € 95. كاين في الكحل وفي البيض زوينين الصراحه 54.5 في 13.50. هاد لي بلاطو ديال الخشب 3 € 95 كوبي لون بوا. هاد لي بوجي هادو 2 € 99. هادو خلاص. هاد لا ديكوراسيون ديال البرانطون ديال نويل هادشي البايتي ديكوراسيون مورال اللي كيتعلقوا من الباب ديال الحديد 1 € 68. كاينه في هاد اللون وكاينه في الميطال هكا كيتعلقوا في الباب بحال ديال الكوزينه 2 € 59.
دائما ب 1 € 54 اللي كتعلقوا فيه هكا السيرفيات ديال لا كويزين بحال الطونشون مكتوبه فيهم برانسيس في الكحل في الذهبي، كيجيو بحال هكا. نوريكم كيفاش كيجيو بحال هكا 7 € 29. وكاينه ديك هذا هادو ديال الوليدات 13 € و92. كاينه هادي كديروها في المخده بالنسبه للناس اللي عندهم الشعر مدرر، وش دو كوسان ساتيني. بالنسبه للشعر كتنقص من داك التضرر ديال الشعر 60 ب 70. ماسك ديال الشعر 1 € 29. الوي فيرا 2 € 99 ديال الصباح ديال الليل. راسكم شفتهم بزاف ديال لي فيديو 4,55 € هادو كيشعلوا يعني كيخدموا بالحجره ليد. كاينه في الخضر وفي هذا الماغون. بنات المهم صورت لكم جوله قصيره في اكسيون، غير قبلوا عليا ما كاينلاش نبقى نصور لكم لي غيون كاملين. تبارك الله كتعرفوا كاع لي برودوي ديال اكسيون، حتى الناس ديال المغرب كيعرفوهم. كنحاول نركز لكم على الحويجات الجداد اللي بالنسبه لي انا ويمكن حتى بالنسبه لكم نتوما. صافي دابا يلاه دخلت للدار البنات. المهم بغيت نوريكم غير السيبور اللي خديت، كنت باغيه هذا اولا واحد اخر. المهم لقيت هذا في الكحل، عنده رجيلات في الكحل، وخديت هذا في البيض باش يزيد يفتح ليا البلاصه اللي غادي باش تجي مع لو بو. المهم جات زوينه، كنت خايفه غير يجي صغيور. قولوا لي كيفاش جاكم البنات بالنسبه لهذا لو بو هذا. انا ان شاء الله غادي نديرو هنا كما قلت لكم في البلاصه اللي دايره فيها هاد النشار هذا اللي تنشر فيه الحويجات. المهم انا عجبني هذا، داير 3,99 €. شوفوا كما قلت لكم 3,99 €. ديروا فيه هكا البو كيجي زوين، اولا تحطوه كديكوراسيون هكا فوق شي كومود اولا في لا كويزين هكا في واحد القنيت، كيجي الصراحه غزال. دونك هذا البروميي اشا. غادي نوريكم دابا لي زوطخ اشا باش نجمعهم هكا ونحيدهم من قدامي. بالنسبه للحويجات اللي خديت من اكسيون اللي مشيت عليهم اصلا من غير لا ليسيف اللي ما خديتهاش، خاصني فريمون دي بروموسيون باش ندير الستوك. غادي نتسنى حتى يديروه في لو كلير. مشيت هاد السيمانه ما لقيتش داكشي اللي خصني، دونك لا ليسيف خصني ضروري. الا عندكم شي بروموسيون في شي ماغازان من غير لو كلير و اوشون لحقاش ما عنديش البنات، سينو انترمارشي مونوبري و لو كلير اوشون كارفور ما عنديش. المهم الا عندكم شي بروموسيون زوينه في لا ليسيف خليوها ليا في التعاليق، حيت راكم عارفيني كنبغي نشري 4 ولا هادي باش يبقاو عندي اون ستوك. دونك خديت هذا البابي هذا ابسوربون هذا اللي زوين ديال اكسيون. يا اما كناخذ هذا يا اما كناخذ ديال الدي، حتى ديال ليدل ما بيش، ولكن الدي سي لو ميور. هو هذا ديال اكسيون هذا سوبر ريزيستون وكي ابسوربي مزيان. الثمن ديالو 1,79 €. اللي خديت هذا البابي تواليت اللي دابا راكم حفظتوني كناخذو دائما. كناخذ هذا الباك ايكونوميك 2,80 € وتيدوز ليا واحد المده. دابا باقي عندي شي 4 في لاصال دو بان، هادو غيدوزوا ليا اكثر من شهر. هنايا خديت هاد البلاطو هذا كانوا دايرينو اون بروموسيون 90 سنتيم، ماشي الكبير هذا راه صغير البنات. هذا خديته غير هكا المسمن اولا شي حاجه. المسمن انا ما كنديرش بزاف، الاغلبيه كندير 10، دونك هذا غادي يقدني. عندي دوطخ بلاطو راكم عارفيني كنحيد البلاستيك، مي هذا خديته غير على ود المسمن، غيجيني ساهل في النيطواياج وما غاديش يشد ليا البلاصه بزاف حيت ما كنديرش كميه كثيره. دونك هذا قل من 1 €. كاينين فيه شكيلات، خديت هذا فيه هكا هادشي هاد اللوينات زوينين. هنايا توجور في التنظيف هاد لي لانجيت دايرين لهم غير 67 سنتيم، هما كيديروا يمكن 99 ولا 90 سنتيم. دونك هادو كانوا حدا لي كاس فهزيتها واخا ديجا باقين عندي. هادو كينفعوا البنات لي طواليت الكوزينه الطبله اي حاجه على الغبره. الطبله ديال التلفازه سورتو كينفعوني مزيان، وهادو راهم كبارين اكس اكس ال. هادو كيصدقوا رخص من ديال ليدل ولا دوطخ ماغازان. هنايا راكم عارفيني دائما كناخذ ايرويك من اكسيون حيت الثمن ديالهم كيجيني مناسب، وعاد الريحه فيهم كتكون زوينه. خديت هذا اونتي طابا، عرفتوا واش هو اللي اختاريت نيت، وكاينه ديال لافاني وكاينه حاجه اخرى. المهم واحد هذه كدير 1,89 € ولا 1,90 € ولا 1,89 €، ما بقيتش عاقله. الريحه فيها فنه. غادي نوريكم كيفاش الداخليه عاديه. انا حيت راجلي كيكمي مره كناخذ هاد اونتي طابا. نفتحها معكم. شفتوا عاديه ولكن الريحه فيها زوينه هكا.
هذه حاجه كتحمق. انا دائما ايرويك كيعجبوني كاع دوك لي بوجي ديال ايرويك. ووحده عندهم زوينه ب 3.99 راه وريتها لكم في لا فيديو. هذيك البنات غير خذوها على حسابي، زوينه بزاف. هنايا ما بقاليش البرودوي ديال الحوايج البويض فانيش، ولقيت عندهم هذيك القرعه الكبيره اللي كدير 7 اورو. خديت هذا ماركه ما معروفاش كتباع عند اكسيون، سوبر وايت اوكسي، نفس السيستم وكيدار في لا ماشين لافي. 1 اورو 89، 1 اورو 89 اولا شي حاجه بحال هكا. المهم غادي نجربوا البنات ونقول لكم واش زوين. نورمالمون انا كنستعمل داك فانيش، مي خديت هذا لحقاش محتاجاه. واخر حاجه هنا هما لي طابليت ديال لا ماشين ديال الماعن، هما اللي استعملت اول مره، قربوا يساليو ليا وعاودت خديتهم حتى نلقى شي بروموسيون في شي ماغازان اخر. المهم زوينين، سا مارش بيان في لا ماشين اللي عندي انا. ما عرفتش نتوما الا مجربين دوطخ مارك اللي زوينين، مي الا لقيت شي بروموسيون زوينه في نوتر ماغازان غادي نعاود ناخذ وحدين اخرين. وبالنسبه للاخوات اللي كانوا سولوني على لا ماشين لافي، لا ماشين ديال لا فيسيل، ان شاء الله غادي ندير لكم الغوتور، لانني من نهار خديتها وانا تنجرب فيها تبارك الله. فغادي نهضر لكم عليها في شي فيديو، لان بزاف البنات كيتسناوني غير نهضر عليها باش يشريوها اولا لا. المهم هي صدقات زوينه البنات وخدامه من داكشي. اخر حاجه خديتها البنات هو هاد ليطاجير هادي. كنتمنى انها تصدق ليا كما متخيلاها. هذه كتعلق في الباب اولا في البلاكار، كتعلق بحال هكا. ما عرفتش كتبان لكم، دايره 7 اورو وشي حاجه، على 8 اورو. فيها جوج ديال الحديدات ها هما ملصقينهم هنا، هما اللي كنديرهم هنايا في الباب. المهم كانوا غير في الكحل، ما عرفتش واش كاينه في الابيض. وصافي ان شاء الله ملي نركبها غادي نوريكم كيفاش كتجي. المهم البنات انا بالنسبه ليطاجير هذه كانت هي الفكره ديالي باش نديرها هنا. نحط فيها هاد لي غولو ديال البابي الومنيوم ولي ساشي والساك، لي ساشي ديال لي ساك كونجيل ودوك لي ساك ديال البوبال حاشاكم، باش يبقاو عندي مجموعين هنايا. ولكن داك هذا مديور للبيبان، لحقاش هاد السوبور هذا اللي عنده عريض. كيتباعوا لي سوبور بوحديتهم، انا عندي بحال هذا ولكن ما تسدش ليا، ما جانيش، حيت هذا كيتجي على برا كديروا فيه الفوطات. دونك غادي نشري غير دي كروشي باش نديرهم فيه. مي بور لو مومون غادي نديرو مور الباب ديال الحمام جو بونس. مي على ما ناخذ دي كروشي غادي نديرو هنايا لانه غيجيني حسن. وغادي نحيد وحده من دوك لي باني. قولوا لي كيفاش جاكم. انا هادشي علاش خديته البنات، لان كيبقاو عندي هاد لي غولو غير مشتين. بما انني وريتكم تحت لافابو ولا تحت الحوض شنو دايره، غادي ندير لكم واحد الجوله. واخا راني ما بقاتاش دايره غير مؤقت بحال هكا. هذيك لا بلونش اللي كتشوفوا اللور غير كانت بقات ليا من صايبه الكوزينه، ودرتها باش ما كيبانوش دوك لي كاناليزاسيون ديال لافابو، غير حاطاها هذيك. ودايره هاد لي باني هادو غيبانوا لكم ديال اكسيون، راه معروفين وكاينين حتى في ايكيا. هاد البويض بلاتي نقرب. دونك هادو دايره فيهم لي برودوي اللي كنستعمل، الفينيغر ميناجي، و دايره فيه داك البابي سوبانا اللي كنحتاجو شاك جور. وهذيك الصغيره دايره فيها لي لانجيت اللي كنستعمل ديال الطواليت وحاشاكم، وديال هكا اللي كنسح بهم الغبره. هاد السوبور هذا كنديروا فيه الدفاتر والورق، هذا تيكون في البيرو. وانا كنت خديته هو اللي كنت كندير فيه هاد لي ساك هادو، كيجمعهم ليا ولكن ما كيجمعش بزاف. موقفه بهذه الطريقه تقدروا تلصقوه حتى في الباب. في بلاصه دابا هذا تيلصق في الباب. بلاتي نوريكم كيفاش داير باش تعرفوني علاش كنهضر. داير هكا، تقدروا تلصقوه حتى في الباب وديروا فيه هكا لي ساك بوبيل اولا بحال هادو ديروهم فيه. لو مومون دابا خليته هكا، دايره فيه داك البرودوي ديال الحوايج البويض ولا فيسيل ستوك اللي عندي هنايا. دايره بحال هذاك الباني، دايره فيه لي برودوي ثاني اللي كنستعمل ديال الفران ديال الغازينيير، برودوي اللي كنغسل به في الارض. عندي دوطخ ستوك مي هذوك دايرهم في البلاكار اللي عندي في الحمام. والبرودوي ديال لا ماشين ديال الماعن، برودوي ديال هذا. هنايا عندي الصابون ديال اليدين، ديما كتكون عندي وحده زايده. وهنا دايره لي طابليت ديال الغساله ديال الماعن، دايرهم هنايا باش ما كتبقاش ديك الكرتونه مديرونجياني، وهكا تيبانوا ليا واش تسالا ولا مازال. راني يلاه عمرتها. المهم هذا هادشي كيفاش داير لهم. هنايا اللور غادي تبان لكم هادي اللي كنقيو فيها، كنديروا فيها سيتون بوبيل اللي كنلصقوها في الجناب ديال الباب ديال الكوزينه اولا هنايا على الجناب.
هنا باش كنديروا فيها لي بوبيل ديال لي زيبلوشور. وانا دايره فيها لي زيبونج ديال الكوزينه ولا بروس، وحداها واحد البرودوي دايره فيه مسيو بروبر هكا ملي كنبغي نعطر به الكوزينه. صافي هادشي اللي كاين. المهم انا غير مؤقتا دايره ليها هكا، ما مستغلاش هاد المساحه اللي عندي هنا. يا اما غناخذ ان موبل اللي بحال الايطاجير كيتحط، اولا غادي ندير خشبه كاريمون ايطاجير. المهم حتى من بعد ونشوف. يعني ماشي اون اورجونس بور لو مومون، يعني مجموع ليا داكشي كاع اللي خصني دايره هنايا. صافي. وبالنسبه لهذا كما قلت لكم خصني نبدل له غير لي كروشي، سينو انا غادي نديرو مور الباب الحمام وغادي نشوف كيفاش غيجي في الحمام. وهنا البنات باش نختم معكم لا فيديو غادي نبارطاجي معكم شنو درت العشاء. كان عندي الجميع في الكوزينه، يعني درت فيها النيطواياج افون، فما عنديش الوقت بزاف. قلت غادي ندير الكراطا، عندي بطاطا. درت هاد الكراطا ساهل كنديرو شي مرات يا اما باللحم مدخن يا اما بدوك تيكون مقطع طريفات لي لاغدون ديال الدجاج اولا ديال لا داند، فكيجي بهم زوين. سلقت البطاطا، سلقتها شويه وخديت المول درت فيه شويه الزبده وحطيت نص الكميه ديال البطاطا، درت عليها الملح وشويه ديال البزار باش ما تجيش مسوسه. وغادي ندير طبقه ديال ديك اللحم المدخن، ومن فوق منه غادي ندير صوص اللي غادي تكون فيها لا كريم فريش والملح البزار و شويه ديال الحليب باش نخففها. ومن بعد غادي ندير الطبقه الثانيه.